السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، محبين ومتابعين في كل مكان. معكم إلياس. غنشرح لكم اليوم كيفاش تقطعوا في الطيارة ديال الشركات العربية. وكاين بزاف، أغلبية الشركات بحال هكاك تكون اختلاف بسيط، وغنشرح لكم من ألف إلى الياء كيفاش إن شاء الله غتقطع الطيارة وأشنا هو المهم. كاين بعض الشركات تتقطع بحال هكا صافي، ما يمكن لك لا تبدل لا والو. كاين شركات اخرين خصك دير ولا بدا واحد قبل يومين، خصك دير واحد تكونفيرمي، تكتب عاوتاني الباسبور. المره الاولى تطلبوك غير السميه والكنيه وفاش زايد وصافي. عايش من بعد تدير شيكينغ، يعني تكونفيرمي تقطع. اما هاد الشركات العربيه ولا وهي ويا الماروك ولا شركات اخرين اليطالي، بزاف الشركات ما تيطلبوش، يطلبوك غير تقيد وتكتب الباسبور، تكتب كلشي المعلومات ديك الساعه. واما ريانير تتكون مختلف. على بركه الله غندخلوا كما تعرفوا جوجل. دابا نجبد بعض الصور. تدخل هنا لجوجل، تكتب كما غي ندوزو في الصوره الثانيه. تكتب اير العربية في جوجل، تيعطيك هاد الموقع الرسمي ديالهم، وتيعطيك على المعلومات على الشركة إماراتية في 2003. المهم، وكاين مواقع أخرين لتحت، حنا ما غنديهمش في هاد المواقع لتحت، غنمشيو غير الموقع الرسمي للشركة. وقبل خصك تأكد عاوتاني واحد الحاجة مهمة، الإيميل خصو يكون ديجا داخل ليه كيما أنا دابا داخل ليه. يكون عندكم الايميل، يكون عندك الباسورد والكود، تكون ديجا حالو بعد، ما يكونش عندك المشكل مع اهم حاجه هو الايميل ونمرة الباسبور والسميه والكنيه. وتاكد بلا الباسبور ما سالاش التاريخ ديال النهايه ديالو وصافي. وكاين في الباسبور واحد الحاجه اللي قليل اللي عارفه، بلا كاين نمرة لاكارت ناسيونال على اليسار تحت الصوره، وعلى اليمين هي نمرة الباسبور. نمرة الباسبور تبدا من 1 2 3 4 5 6 7 نوامر وجوج حروف. اما الاخرى، اما لاكارت ناسيونال غير 6 نوامر وجوج حروف. نبداو على بركة الله. غندوزو كما دخلنا الموقع. من تدخل الموقع تلقاه بحال هكا. اول حاجه غنمشيو لبلاصه، تختار، تدخل هنا الموقع كما قلنا، تدخل جوجل، تدخل الموقع، تكتب هنايا اين بلاصه باغي تمشي من ميلانو. بزاف كاين بزاف المدن، تلقى طورينو، تلقى كاع البلايص. وتدير كازابلانكا فين باغي تمشي للرحله ديال هنا، تدير الي اوتو، ومن بعد تدير كونتيني. هنا تيعطيك التاريخ، غتكتب غديرو التاريخ امتى باغي تمشي وامتى غادي تجي باغي تجي وصافي. وتيكون لك هنا واحد، تيقول لك واش تدير واحد بيرسون ولا جوج ولا ثلاثه اللي بغيتي. ومن بعد ما تتقلب هنا كما تشاهدوا كاين الثمن ديال الطياره ولا دات والتاريخ والثمن. وهنا الاثمنه مختلفه، يعني تعطيك بزاف، تعطيك معاش غتمشي الطياره ومعاش غتوصل. كاين بعض الطيارات تيديروا لاسكال، يعني تيهبطوا لبلايص اخرين. حتى هنا كاتبين ديريكت جوج سوايع و55 كما تشاهدوا، ها هما كاتبين هنا ديريكت جوج سوايع و55. تمشي لهنايا تختار 102 اورو، واخا كاتبين هنا 74 الشارع تيزيدوا لك، وكاتبين زائد يعني زياده، ها هي ولات 172. المهم الا بغيتي تاخد تزيد الباكاج فيه 20 كيلو زائد الماكله ساندويش 124. وإلا بغيتي كومبلي 168. واغلبيه الناس تيديروا هاد هاد هذاك.
ومن بعد هنا هذا هو المهم، اهم حاجه هي كما هنا قلبنا على الفول، هنا الفول هنا دابا غنعطيو المعلومات ديالنا ديال هذا اللي غيصاف، ماشي اللي غيقطع، اللي غيصاف. راجل ولا مرأة، الاسم ديالو الكامل، السمية ديالو، الكنية ديالو. غنعاودو، واش راجل ولا مرأة ولا طفل ولا هداك، تعطيهم المعلومات بالضبط. وهنا كاتبين بالحمر بلا هاد الشيء اللي كاين بالحمر كله مهم، يعني واش شكون راجل ولا مرأة، الدري ولا السمية والكنية ديالو، واين بلاد غتكتب مغرب، موروكو، تتقلب عليها تتوارك بحال هكا تيبدا يخرجوا لك بزاف السميات تاعك، فنلندا، ايرلندا، تتلقى المغرب تتوارك على المغرب. هنا تدير في الزايد بالنهار، العام والشهر والنهار. وهنا نمرة الباسبور كما تشوفوا تشاهدوا، هذا ماشي نمرة باسبور حقيقي. وهنا تيعطيك راك درتي بلالي من طورينو لكازابلانكا بالثمن توطال 174 بلا باقاش. وعاش غندوزو مراحل اخرى، فين هي الصورة الثانية؟ كما قلنا ها هو نمرة الباسبور تيبان باش تبقاو متبعين معايا. كتبنا السمية والكنية والتاريخ، وكتبنا الباسبور والحوايج كاع المهم كتبناهم. هنا غدير بايزي اللي في ساكن فيها، كتكتب المغرب ولا الطاليان. مثلا فين ساكن نتا. هنا الايميل كما قلت لكم، هذاك الايميل الاولاني هو المهم، خصكم ديروه. هنا واخا ما دايرينش بالحمار، علاش ما تقد تكتبوا واحد الكود خصك تكتبو. هنا بعدا كاتبين ايميل ما مدينش بالحمار، هنا اوبليجي بالحمار، بلاد اللي ساكن فيه بالحمار. المهم حتى هذا الايميل خصو يكون بالحمار، ما كان ديجا شحال هادي كنت نلاحظو بالحمار. المهم خصكم ولا بدا تكتبوا، ونمرة التليفون وصافي. ندوزو لمرحلة اخرى، هي من بعد غيعطيك الباكاج. غتعطيك الصورة بحال هكا، بحال هاد الصورة، يعطيك الباكاج. هاي دابا من عطينا المعلومات. المرحلة الرابعة الباكاج انا درت ديجا 30 كيلو ب 26 اورو. كاين 23 اورو 20 كيلو، انت غتختار ولا غدير بلا باكاج. وكما تا هاد الحوايج الاخرين كلهم 000. الا بغيتي الباكاج تحيد الباكاج ولا دير الباكاج من هنا. ها هو اول حاجه الباكاج مرسوم باليجا، وانايا كتبت بلا باغي باكاج وروتور نون باكاج. ها هو الي باكاج روتور نون باكاج بلا باكاج. كما هنايا تتشاهد هنايا ها هو 30 اورو 20 كيلو. انا بدلتو، المهم 23 اورو. هنا درت لالي 23 اورو لالي بلاش كما تشاهدوا، روتور بلاش. حتى تختار تدي كونفيرمي، تقد تموديفيكي هنا تواكل على الموديفيكاسيون، تعطيك 30 كيلو 20 كيلو بلا باكاج. تختار حتى اللي بغيتي صافي. الا كان ديجا بلا باكاج ومباغيش دير الباكاج ما عندك ما دير به. وكما غتشاهدوا واحد الحاجه اللي غنزيدكم بلا، هادو الموقع تيقول لك اين الشركات اللي تتعامل معاهم: ماستر كارد، فيزا، بنك الشعبي، وفكاش ولا ولاد بنك، بريد بنك، فيزا، القرض الفلاحي. المهم يعني كاع هادو، من غير هادو ما تستعملوش. الا ما بدا فيزا وماستر كارد هما المهمين. كما قلت لكم غنمشيو المرحله حتى هي مهمه جدا، وديما حقا قبل ما تهداك ديما كونطرولي لالي روتور، معاش غتمشي معاش غتجي. وهنا كما واحد شخص واحد. والثمن ديما شوف الثمن المره الاولى وشوف واش تغير ولا لا. مع هاد الموقع دغيا كل مره تيتبدل. كان المره الاولى صعيب، كانت تيزيدوا عليك شي حوايج خصك تنقصهم. الا ما نقصتيهمش نتا، مثلا في بلاصه 00 كانوا ديجا سيكوراسيون، كان بزاف د الحوايج خصك تحيدهم. والموقع الاحسن الحمد لله
دابا تحسن بزاف. لا شحال هادي؟ كما قلت لكم غنمشيو للمرحله الصعيبه جدا، هي هادي، هي هادي تما، هادي لا ماشي هادي. المرحله الصعيبه هي اللي هذه هي المرحلة الصعيبة. النمرة ديال الكارطة، و هنا التاريخ. بعدا غنجبد لكم باش نفهمكم. كما قلت لكم النمرة ديال الكارطة تكون بحال هكا، النمرة ديال الكارطة اللي باغي دير بها. مثلا فيزا في هادشي كامل، هادشي اللي غنحتاجو باش نقطعو. السمية والكنية ديال الشخص اللي غيقطع، ماشي اللي غيمشي في الطيارة، اللي غيقطع. وهاد النمرة الطويلة غندير ليها الزوم باش يبان. النمرة الطويلة و التاريخ ديال الانتهاء، هنا كاتبين 2000، المهم غتكون 2020 2021 المهم. ومن بعد اللو ديالها تيكون واحد 3 الارقام، ها هما كما غيبينوا لك، واحد الكود 3 الارقام هما اللي غنحتاجو. السمية والكنية وهاد النمرة الطويلة والتاريخ ديال اللي غتنتهي بها السكيدة، وهاد 3 نوامة هادو هما المهم. وغتلاحظ واش اشنو عندك، واش فيزا ماستر كارد كما تشوفوا هنايا. هاد الشركات اين شركة عندك في لاكارت ديالك. نتمنى نكون فهمتو. غنزيدو دابا المرحلة اللي كما قلت لكم مهمة جدا. غنمشيو هنا نجبدو الصورة. البلاصة المهمة جدا هي هادي. غدير النمرة، ها هي النوميرو، هي النمرة ديال الكارت، راهم دايرين بالحمر اوبليجي. تاريخ، نهار، هنا مثلا نهار 12 شهر، زعما شهر 12 شهر 1 شهر 2. هنا واخا تقدير 2000 ولا كما غتشاهدوا هنا في الموقع هما باينين هنا، كما غير صيغ 3 هي 2003. انت خصك تعرف بلا هذا الشهر وهذا العام، هما بدايين 4 نوامه. واخا دير 21 هي 2021. وهنا غدير 3 الارقام تيكونوا في الشير، ها هي تشي في دو كريديت، وهذا هما ها هما 3 نوامه، ها 3 نوامه والاخر 3 نوامه كما تشاهدوا. باش اغلبيه تيكونوا بحال هكا 3 نوامه في الاخر، ولا تيكون شي نوامه هنا و3 نوامه تيكونوا بواحد اللون بشكل هنا عاوتاني. ها هي عاوتاني هنا عاوتاني تيوريك بلا كاين نوامه والاخر 3، وهنا بلا نوامه تيكونوا غير 3 على حساب الشركه وكيفاش مداير السيستم. وهنا النمره كامله، السميه كامله، قلت لك بغيت نقول لكم السميه كامله. السميه كامله السميه كامله كيف ما مكتوبه في لاكارت ناسيونال. مع اصلا من تشحال الكونط تيديروا لك بلاكارت ناسيونال، تكتب لك السميه ديال لاكارت ناسيونال. صافي. نتمنى تكون ها هو ماستر كارد فيزا كما قلت لكم. الشركات اللي من فيزا ايرو زعما اوروبا، ماستر كارد بنك شعبي، تجاري بنك، هادي بي ام اس سي بنك، كاين هادي الفلاحي، القرض الفلاحي. بون كاينين كل شركه ديال الطيران تتقبل غير فيزا، ما تقبلش هادشي. كل شركه مع العربيه هي عندها، هي على ما اظن اللي فهمت بلا في المغرب هي عندها اكبر بلاصه محطه عندها هي المغرب. يعني من المغرب تمشي لاوروبا، تمشي
افريقيا تمشي لجميع الدول، وكاينه حتى من كازابلانكا للداخله، يعني قلب الصحراء، الجنوب، الحدود بين المغرب وموريتانيا. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي كامل ويكون واضح. حاولت نوضح لكم بالتفاصيل كل شيء. والمرحلة الاخرين بعد المهم اللي خصك تفهم بلا السمية والكنية ديال اللي غيسافر، والنمرة الباسبور مهمين، ونمرة التليفون والايميل، خصوصا الايميل ونمرة الباسبور والسمية والكنية كما قلت لكم، وتدي الباكاج صافي، وتدي هذا هو المهم هنا نمرة لاكارت. ومن بعد من تدير هادشي تدير كونفيرمي. من تدير كونفيرمي تيجيكم واحد الكود في التليفون ولا حسب الشركه كيفاش تتعامل معها من تبغي تكون تقطع من الانترنت. المهم من تيجيكم تدير هاد المعلومات اللي قلت لكم ديال باش تقطع، تدير كونفيرمي تيجيكم بحال هكا، بحال هاد، بحال كيما تيجيكم ميساج ديال في التليفون، تيجيكم بحال هاد الكود مثلا هنايا، هاد الكود كما في الفيسبوك ولا شي حاجه، تكتب هذاك الكود صافي تيتكونفيرمي، تيعطيك تيجيك عاوتاني كود ديال الكونفيرماسيون، غتكتبوه طويل ولا غتصوروه بالتليفون، ديك اللعيبه ديال باش تصور ديسبلاي ولا تكتبوه، وغيجيك ديجا في الايميل وصافي راك قطعتي وبخير ولا خير. هادشي تينطبق على جميع الشركات، نمرة الباسبور كما تنعاود، والسمية والكنية والادات والايميل اللي مهم اللي باش يجيك بلا قطعتي البي ديالك. واغلبيه الشركات تفضلوا يكون عندك الورقه ولا تكون عندك في التليفون باش توري ليهم، وصافي هادشي اللي كاين. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. شكرا على المشاهده، والى اللقاء الى فرصه قادمه. الا عجبكم الفيديو ديروا لايك وتابونا باش نزيد عاوتاني حاجات اخرين، واخا انا متنربح فيهم والو في هادشي اللي تندير، غير هوايه. ودابا واحد من العائله سولني قلت سجل ليه، ونتمنى من الله ينال اعجابه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.